Bonjour mes amis, je suis ravi de vous retrouver. مرحبا بكم معنا في درس جديد ماركتينغ استراتيجيك. اليوم غنشوفو مع بعضياتنا الموديل ADL Arthur de Little. Donc في اطار l'analyse de portefeuille de l'activité de l'entreprise كنا شفنا مؤخرا الموديل BCG. اليوم غنشوفو مع بعضياتنا واحد الماتريس اخرى، يعني عندها واحد الشكل اخر اللي سميتها modèle ADL. Donc le principe, donc شنو هو المبدأ ديال هاد الموديل ADL. Donc ADL est un modèle d'analyse amélioré et développé du BCG. يعني هاد ال ADL هو واحد النوع ديال التحليل، يعني مطور على البي سي جي، يعني كاين فيه بعض التحسينات ومقارنة بالموديل BCG. Donc il combine les deux critères suivants، يعني كيجمع جوج ديال المعايير. Donc يعني on abscisse في محور الأفاصيل كنلقاو لا ماتوريتي دو مارشي، يعني كنلقاو يعني واش المارشي يعني ماتور ساتوري ولا يلاه بادئ اون كرواسونس ولا يلاه اون لونسمون ولا المارشي il est en déclin. Donc la maturité de le marché في محور الأفاصيل. Donc ce critère est fondé sur les 4 phases du cycle de vie, à savoir يعني هذا المعيار هذا ديال la maturité de marché مبني على 4 المراحل ديال دورة الحياة ديال اي برودوي في الماركتينغ ولا اي سيرفيس ولا اي داس. دونك كاين عندنا ديماراج، كرواسونس، ماتوريتي، ديكلان. كلكم شفتوا هذه ربما الا قريتوا الماركتينغ بوليتيك برودوي غتكونوا عرفتوا الديماراج. اي برودوي كيتلونسا ولا اي حاجه كيكون عندها ديماراج، يعني كتبدا كرواسونس، كتبدا كتنمو. ماتوريتي يعني كتوصل لواحد الحد كتولي ماتور، ما كيبقاش عندها فين تزيد تنمو وكتولي توب. ومن بعد الديكلان مرحله الانحطاط وكتهبط. Donc intégrons le taux de croissance de l'activité. Donc كيدخل حتى نسبة النمو ديال الداس ديال l'activité. Donc il mesure، donc هذا الموديل هذا كيقيس لينا comme dans le modèle BCG les besoins financiers des activités ainsi que le niveau de risque sectoriel. يعني كيعطينا يعني le besoin financier، يعني حاجتنا بالفلوس بالنسبة لهذاك الداس، وحتى كيعطينا يعني المستوى ديال الأخطار اللي كيتعلق بهذاك السيكتور هذا. Donc celui-ci exprime la probabilité de la variation importante ou de rupture imprévue de l'activité. Donc réglementation nouvelle, innovation technologique, etc. Donc كيعطينا يعني الاحتمال ديال التغيرات اللي كيوقعوا في المارشي، الانقطاعات اللي كيوقعوا ديال على مستوى النشاط، يعني القوانين الجديدة اللي ممكن تأثر، التكنولوجيات الجديدة اللي كتدخل. دونك كتلقى الماتوريتي ديال المارشي داخل فيها حتى الطو دو كرواسونس. دونك الماتوريتي دو مارشي ما فيهاش يعني المارشي راه ماتور يعني ولا ماشي ماتور، يعني ما فيهاش جوج الحوايج، فيها 4 الحوايج. يعني كاين عندنا 4 المراحل كنحلوا فيها البرودوي، كنحلوا في مرحله الديماراج وفي مرحله الكرواسونس وفي مرحله الماتوريتي وفي مرحله الديكلان. وكل مرحله من المراحل، يعني كل مرحله من المراحل ديال الماتوريتي ديال المارشي كاينين دي ريكومونداسيون استراتيجيك وخاصنا نتبعوهم. دونك على حساب الطو دو كرواسونس ديال المارشي وعلى حساب المرحله فين كاين. من بعد في محور الافاصيل كنلقاو لا بوزيسيون كونكورونسيال، يعني كنلقاو يعني المركز التنافسي. Donc c'est un indicateur composite qui agrège les forces et les faiblesses de différentes fonctions de l'entreprise.
دونك بحال مثلا البار دو مارشي، لا رونطابيليتي. دونك قلنا يعني هذاك البوزيسيون كونكورونسيال يعني هو واحد المؤشر اللي كيجمع لينا، يعني كيكون مركب، واحد المؤشر كيكون مركب وكيجمع لينا كاع هادوك القوى ونقاط الضعف ونقاط القوى ديال كل وظيفه في لونتربريز. يعني البار دو مارشي، la rentabilité, le rapport qualité-prix. Donc chaque critère est évalué sur une échelle de notation de 0 à 5 et pondéré en fonction de son importance coefficient. Donc كل معيار كيتم التحليل، كتم ليفالياسيون ديالو في واحد السلم ديال التنقيط من 0 حتى ل5. دونك وذلك كيكون بالتوازي مع الوظيفه ومع الأهمية ديالها. يعني كاين واحد العامل ديال كل وظيفة وكل أهمية ديالها. Donc l'indicateur global correspond alors à la somme pondérée de cotes de l'ensemble de ces critères. Donc حنا غنشوفوا هاد لا ماتريس باش نزيدو نفهمو أكثر. نتوما دابا الماتريس اللي كتعرفوا لحد الآن هي لا ماتريس بي سي جي. يعني كنا شفنا طول كرواسونس دو مارشي وكنا شفنا لا بوزيسيون كونكورونسيال. كنا قلنا مثلا طول كرواسونس اقل من 10% مثلا فوق، اقل من 10% فيبل. وكنا شفنا يعني البوزيسيون كونكورونسيال يعني كبر من واحد فوق، اقل من واحد فيبل. وشفنا 4 ديال لي كاز، يعني شفنا ديلام، شفنا فوديت ولا ستار، وشفنا فاشالي، شفنا بوامور. دونك هذه ماتريس اخرى. يعني بحال مثلا هنا ملي كنجيو نشوفو في محور الافاصيل، هنا شنو كنلقاو دوغري دو ماتوريتي دو لاكتيفيتي. يعني كنلقاو مدى نضوج النشاط، يعني الماتوريتي ديال لاكتيفيتي، واش لاكتيفيتي الي ساتوري، واش يلاه باديه. دونك هذيك دوغري دو ماتوريتي دو لاكتيفيتي فيها 4 ديال المراحل، 4 ديال لي فاز. كاينه مرحله ديال الديماراج، كرواسونس، ماتوريتي، ديكلان. يعني ديماراج يلاه بادين، يعني كرواسونس يعني في مرحله النمو، ماتوريتي مرحله النضوج يعني الاكتمال ديال هذاك النشاط، ديكلان مرحله الانهيار والانحطاط. دونك هنا بالنسبه لهاد الدوغري في محور الاراتيب يعني عندنا البوزيسيون كونكورونسيال. يعني هذيك البوزيسيون كونكورونسيال من حدنا وحنا طالعين الفوق، والربح كيتزاد. يعني من حدنا وحنا طالعين الفوق والشيفر دافير كيطلع وحصة السوق كتطلع والأرباح كتزاد، يعني كتسمى لا رونطابيليتي. دونك من حدنا وحنا هابطين وكاين عندنا ريسك دو موديفيكاسيون دي بوزيسيون دو كونكورونس. يعني من حدك انت هابط وكاين واحد الريسك، يعني بانك كطيح. دونك بانك الشيفر دافير عندك كيهبط، بانك ما كتبقاش تحقق ارباح. دونك هنايا besoin financier et risque de variation du métier. دونك من حدك وانت كترجع لهنايا وانت عندك مشاكل ماليه وانت عندك اخطار وانت خاصك تبدل الميتي. دونك بالنسبه للبوزيسيون كونكورونسيال يعني الموقع التنافسي، لونتربريز في الاول كتكون مارجينال، من بعد فيبل. يعني مارجينال يعني هامشيه، باقيه الله ما كاينش شيفر دافير. مثلا ملي كنكون هنا كنكون في هذه المرحله يعني مارجينال شويه، ولكن يعني الديماراج كيكون ديفلوبمون ناتوريل. المهم علينا غنجيو نكملوا هذيك. دونك من بعد فيبل، من بعد الشيفر دافير ديالي فيبل يعني ضعيف شويه، من بعد كيولي فافورابل.
فافورابل يعني مزيان. فورت يعني شيفر دافير فورت يعني قوي. بوزيسيون كونكورونسيال دومينونت يعني مسيطرة، هي الليدر. دابا مثلا الا كانت عندي مثلا بوزيسيون كونكورونسيال فيبل وانا يلاه في الديماغاج، هذه كتعتبر ديفلوبمون ناتوريل يعني عادي. يعني هنا كيف كتشوفوا راه كاينين ثلاثه ديال لي كاز، لي كاز متداخلين مع بعضياتهم. كاين عندنا بعض المناطق في هاد لا ماتريس اللي كتسمى ديفلوبمون ناتوريل، يعني عادي، مسألة عادية. ديفلوبمون ناتوريل يعني ممكن لونتربريز تكون بحال هكاك، يعني عادي ما كاينش مشكل. كاين عندي واحد لا زون سميتها سيليكسيون، وكاين عندي اون زون سميتها ابوندون. كما قلت لكم بحال مثلا انا عندي بوزيسيون كونكورونسيال فيبل، وعندي عندي مثلا يعني انا في مرحله ديماراج بالنسبه للمارشي عادي. يعني واحد لونتربريز راه يلاه باديه يلاه داخل السوق، راه طبيعيا انها تكون عندها فيبل. مثلا انا عندي واحد ديفلوبمون، واحد بوزيسيون فافورابل، وانا في واحد المرحله ديال الديكلان، يعني في مرحله ديال الانهيار. دونك هنا كاين سيليكسيون، هذاك غنسيليكسيوني بعض لي زاكتيفيتي، ما غاديش نبقى خدام على كل شيء. مثلا انا عندي انا مثلا في مرحله ديال الماتوريتي، ولكن البوزيسيون الشيفر دافير ديالي مارجينال. يعني هنا خصني ابوندوني، لانني ما كنبيعش، ما عنديش الارباح، وانا والمارشي راه وصل للماتوريتي، ديالو. هنا مثلا المارشي راه وصل للديكلان، وصل انه هابط، وانا البوزيسيون ديالي مارجينال، يعني خصني ابوندوني. دونك فوالا بحال هكا كيفاش كنحلو هاد لا دي ال. دونك حنا شفنا غير واحد النظره شامله دابا مع بعضياتنا على هاد لا ماتريس دي ال. ابخي غادي نحلو كل حاجه مع بعضياتنا. اللي بغيتكم تعرفوا دابا انا حاليا هما انكم تحفظوا الشكل ديالها كيفاش دايره هي، كيفاش كتصاوب، وابخي غنتعمقوا فيها وغنفهموها وغنشوفوا لي ريكومونداسيون استراتيجيك ديالها. دونك اللي بغيتكم تفهموا انا هما بالنسبه كاين عندنا في محور الافاصيل يعني الدوغري دو ماتوريتي ديال لاكتيفيتي ديال المارشي، يعني درجه النضوج هذاك السوق اللي حنا فيه، وهذاك النشاط وهذاك القطاع اللي حنا خدامين فيه. وهذيك الدوغري كتبدا من الديماراج حتى للديكلا، يعني كتبدا بالديماراج كتمشي للكرواسونس، الماتوريتي، الديكلا، يعني كيكون هذيك لاكتيفيتي يلاه باديه كتنمو، كتوصل لواحد المرحله ديال النضوج، من بعد كتمشي للانهيار. من بعد في محور الاراتي بعدنا حنايا البوزيسيون كونكورونسيال، يعني الموقع التنافسي ديالنا، يعني الشيفر دافير ديالنا حنايا مقارنه بالشيفر دافير ديال الناس اللي كاينين في داك القطاع. يعني المبيعات ديالنا حنايا في الاول كتكون مارجينال، يعني هامشي، من بعد كيولي فيبل يعني ضعيف، فافورابل يعني لا بأس به، فورت يعني جيد، من بعد كتولي دومينونت، كتولي ليدر، كتولي واحد الموقع ديال الليدر ديال الممتاز جدا، انت اللي متفوق عليهم كاملين. دونك هنا كاينه واحد لا ماتريس هنايا كيتلاقى هذاك الدوغري دو ماتوريتي ديال لاكتيفيتي مع البوزيسيون كونكورونسيال، وكيشكل لينا هاد لا ماتريس اللي الوسط فيها 3 ديال لي كاز بحال هكا دايرين، 3 ديال لي كاز. فوالا خصكم تعقلوا عليهم. هنا الا كنت انا هنا كيتسمى هذا ديفلوبمون ناتوريل، يعني واحد النمو اللي هو طبيعي، مكاينش مشكل، عنده دي ريكومونداسيون استراتيجيك ديالو. الا كنت هنا
إلا كانت هنا كتسمى سيليكسيون، إلا كانت هنا كتسمى ابوندون، يعني خصك تخرج في حالك وتخلي على لاكتيفيتي. دونك هنا كندوي على لاكتيفيتي، يعني الطو دو كرواسونس ديال المارشي واش فيه ما يدار. هنا كندوي على الارباح وعلى الشيفر دافير ديال لونتربريز. داكوغ. دونك غنبداو دابا في التحليل، لاناليز اي بيرسبكتيف استراتيجيك، يعني تحليل يعني الافاق الاستراتيجيه اللي كاينه لهاد لا ماتريس ادي. دونك اون ابسيس يعني كما قلنا مع بعضياتنا، يعني في محور الافاصيل هنايا. دونك اشنو عندنا؟ La maturité de l'activité découpée selon les 4 stades du cycle de vie, du démarrage à gauche au déclin à droite. يعني كما قلنا مع بعضياتنا، عندنا démarrage, croissance, maturité, déclin. Après, dans une activité de démarrage où on a en croissance, des investissements lourds sont nécessaires. يعني ملي كنكون انايا في الديماراج ولا في الكرواسونس، واحد لاكتيفيتي يعني في الديماراج ولا في الكرواسونس كنكون محتاج لواحد الاستثمارات كبيره، خاصني نستثمر، خاصني نحط فلوس ثقيله، يعني في هذه المرحله ديماراج ولا croissance. Seule une position forte ou dominante permet de les autofinancer. يعني فقط ملي كتكون عندي واحد البوزيسيون كونكورونسيال فورت ولا دومينونت هي اللي يمكن ليا انني نفينونسي هاد الانفستيسمون اللي كيكون في الديماراج والكرواسونس بوحدي، بلا ما انني نحتاج نتسلف فلوس من عند البنكه. يعني حيت دابا انايا الا كانت عندي البوزيسيون فورت ولا دومينونت، يعني راه الشيفر دافير ديالي طالع بزاف، يعني كنحقق ارباح كثيره، عندي لا رونطابيليتي، يعني هذاك الانفستيسمون اللي غنحتاج ليه بزاف في الديماراج والكرواسونس كي ناتوريل غادي نستثمر من هذيك الارباح اللي كنحققها. داكوغ. دونك يعني forte ou dominante كيعطيوني الفلوس. Donc plus la position est marginale, plus le déficit de la liquidité et le risque sont importants. Donc ملي كنكون انايا في الديماراج ولا في الكرواسونس، قد ما كانت البوزيسيون ديالي كونكورونسيال يعني مارجينال وفابل كيف كتشوفوا هنايا، قد ما كيكون عندي واحد كيكونوا خاصيني الفلوس وكيكون عندي واحد الريسك، كنكون مزير في الفلوس. يعني كيف كتشوف يعني الديماراج ولا الكرواسونس كيحتاج لانفستيسمون، كيحتاج الفلوس. دونك الا كان عندي دومينون، الا كان عندي البوزيسيون كونكورونسيال فورت ولا دومينونت، راني بخير، راني عندي الفلوس حيت كنبيع مزيان، غنستثمر بهم. قد ما كنهبط لتحت مارجينال ولا فيبل كيف كتشوفوا كندخلوا لهنا ابوندون ولا سيليكسيون، يعني كيولي عندي واحد بوزوان فينونسي كبير، وكيكون عندي واحد الريسك فينونسي كبير. Donc les activités mûres ou vieillissantes créent en revanche peu de besoins. يعني هذوك الأنشطة اللي كيكونوا ميغ يعني الماتوريتي ولا فييسونت، يعني صافي قداميت في السوق وبقيت بزاف، كتسمى فييسونت يعني وليت مخضرم في السوق ولا السوق كبير، يعني العمر ديال هذيك لاكتيفيتي كبير. دونك ما كيكونش محتاج الفلوس بزاف. يعني ملي كنكون في ماتوريتي، ملي كنكون هنا في ماتوريتي، يعني ما كيكونش عندي البوزوان بزاف. يعني هنا ما كيكونش عندي بزاف ديال البوزوان. دونك هنا كتكون المنافسه. دونك ملي كيكون عندي الا كانت البوزيسيون ديالي كونكورونسيال دومينونت ماشي مشكل، يعني هاد الماتوريتي هاد لا فاز ديال الماتوريتي
كيكون السوق كيكون المارشي ولا لاكتيفيتي وصلت للماتوريتي ديالها ما كتحتاجش لانفستيسمون بزاف، donc une position forte se traduit par des risques faibles. À l'inverse, la rentabilité déclinant dans les positions faibles, l'autofinancement diminue et le degré de risque augmente. Donc هنا ملي كتكون عندك واحد بوزيسيون فورت ولا دومينونت راك بخير. ملي كتكون المسائل ديالك هابطه كتولي بلي مارجينال لحد كنت كتهبط والريسك كيزيد اهبط. طبعا في الديماراج الا كنتي باقي فيبل مقبوله منك، يعني لاكتيفيتي يلاه في الديماراج انت فيبل مقبوله منك، يعني ديفلوبمون ناتوريل. ولكن المارشي وصل للماتوريتي وانت باقي مضارب باقي فيبل، مشكله هنايا. دونك الا كنتي كاع مارجينال ممكن تخرج بحالك، ما علينا. دونك هنا الا كانت عندك بوزيسيون فورت ولا دومينونت راك مزيان، كاين لاطو فينانسمون لحد نتايا كتهبط تولي مارجينال وكيكون عندك الريسك. دونك ابري en ordonnée عندنا la position concurrentielle qui va de marginal à dominante de bas en haut. يعني كما قلنا مع بعضياتنا في l'ordonnée شنو عندنا من مارجينال حتى لدومينونت، مارجينال فيبل فافورابل فورت دومينونت. دونك نبداو بمارجينال مع بعضياتنا. L'entreprise a des performances plus satisfaisantes actuellement, présente une faiblesse majeure affaiblissant ses chances de survie à terme, mais a des possibilités d'améliorer sa position. يعني في هاد لاكاز هادي لونتربريز ما عندهاش مداخيل، ما عندهاش شيفر دافير، ما كتربحش، عندها واحد النسبة قليلة من حصة السوق، ولكن عندها إمكانية أنها تطور من القدام بطبيعة الحال إلا خدمات. مثلا إلا كانت يلا بادية في الديماراج فكي تعتبر أنها مارجينال، أنها ديفلوبمون ناتوريل. باغ كونطخ إلا طولات راه كيولي خاصها دير لابوندون. داكور. دونك هنا لونتربريز عندها مشاكل مادية، ما كتبيعش مزيان، يمكن ليها تطور راسها من القدام. ابخي كاين عندنا ديفافورابل، يعني كتكون فaible. Donc l'entreprise a des performances suffisamment satisfaisantes pour justifier une continuation de ses activités. Donc l'entreprise هنا ملي كتكون فaible هنايا l'entreprise عندها شويه شيفر دافير، كتحقق شويه ديال الشيفر دافير ماشي ميته كاع. الشيء اللي كيسمح ليها انها يمكن ليها تكمل الخدمه ديالها، يمكن ليها تكمل القتال ديالها داخل داك السوق، يعني انها يمكن ليها تكمل النشاط ديالها يعني. ولكن راه هذاك الشيفر دافير اللي كتحقق راه فيبل حاليا. من بعد كاين عندنا فافورابل. L'entreprise dispose des outils et des atouts nécessaires pour l'élaboration de sa stratégie et a de très bonnes chances de maintenir sa position à long terme. Donc هنايا ملي كتكون l'entreprise في هذيك لاكاز ديال فافورابل، هنا فافورابل l'entreprise يعني عندها يعني كتبيع عندها شيفر دافير، عندها مقومات، عندها يعني كاينين دي زافونتاج، عندها دي كومبيتونس، كيمكن لها انها دير واحد الاستراتيجيه باش انها كتبقى وكتحافظ على الموقع ديالها لمده طويله، وانها ممكن تطور من راسها. ابري ملي غنمشيو من الفافورابل غادي نمشيو للفورت. Donc l'entreprise est capable de mener la politique de son choix sans pour autant affecter sa position concurrentielle à long terme. يعني l'entreprise هي قادرة أنها دير واحد السياسة ديالها خاصة بها
بلا ما كتاثر البوزيسيون كونكورونسيال ديالها ا لون تيرم، يعني دير الاشهار، كدير دي استراتيجي اكسيتيرا. من بعد en position dominante, l'entreprise est capable de contrôler le comportement de ce concurrent et de s'orienter stratégiquement comme bon lui semble. Donc هنا l'entreprise وصلت لواحد المرحله ديال هي الطوب ديال الطوب، هي الاولى، هي الليدر، يعني كتولي كتحكم في المارشي كما بغات، وكتولي عندها يعني القدره على انها تكونترولي كاع المنافسين ديالها. وكتكون هنايا لونتربريز صعيب انك كيف كيقولوا كون سبع وكلني، يعني حتى واحد ما كيقدر ينافسها هنايا، كتكون دومينونس. دونك بوزيسيون كونكورونسيال دومينونس. دونك شفنا لي ماتريس لي كاز لي كاينين. Donc par rapport au modèle précédent, les prescriptions stratégiques sont moins tranchées et s'inscrivent dans des zones dont les contours sont moins précis. يعني هنا كيف كتشوفوا هادوك لي كاز اللي معطينا في هذا الموديل ADL ما واضحينش بزاف بحال بي سي جي. بي سي جي كاينين مربعات كدوز كتدخل لشي مربع راك دخلتي. هنا كيف كتشوفوا الحدود ديال كل كاز مخربقه، تلقاها شاده من هن شاده من هن. مثلا هنايا مارجينال ديماراج تقدر تكون في ناتوريل، تقدر تكون في سيليكسيون، تقدر تكون ابوندون. يعني خاصك تشوف لاكتيفيتي ديالك فين كاينه، واش هن ولا هن ولا هن. يعني الحدود ديال هنايا في الموديل ADL كيكونوا ما واضحينش بزاف بحال بي سي جي. يعني خاصنا نحفظوا هذا الشكل هذا كيفاش هذا هو اللي خلاها انها صعيبه، انك باش تعرف راسك فين كاين في انكاز ما واضحش، واش انت هنا في ديفلوبمون ناتوريل ولا سيليكسيون ولا في ابوندون. العكس ديال بي سي جي اللي واضحه. يعني il correspond à l'intensité et la remise en cause de l'activité considérée au sein de l'entreprise. يعني دائما كنبقاو نشكو في لاكتيفيتي ديالنا. لو ديفلوبمون ناتوريل، يعني كاين عندنا داك لو ديفلوبمون ناتوريل qui suppose l'engagement de toutes les ressources nécessaires pour suivre le développement. يعني انك هذاك لو ديفلوبمون ناتوريل اللي شفنا مع بعضياتنا، انك كتحط كاع هذاك الموارد اللي عندك باش انك كتمشي كديفلوبا عادي. Il correspond aux activités pour lesquelles l'entreprise a une bonne position concurrentielle, mais intègre également la totalité des segments d'avenir en phase de démarrage. يعني الأنشطة للشركة ديالنا عندها واحد الموقع تنافسي مزيان، ولكن كاع دوك القطاعات ديال المستقبل كاينين داخلين تمايا. يعني انت راك باقي في فاز دو ديماراج. on lui oppose le développement sélectif. من بعد ما كيبقاش هذاك لو ديفلوبمون ناتوريل، كيولي عندنا لو ديفلوبمون سيليكتيف، يعني لو ديفلوبمون اللي كيكون يعني انتقائي، تطور انتقائي pour les activités à position concurrentielle moyenne voire faible. L'entreprise doit se focaliser sur sa gamme de production qui lui rapporte le plus. يعني هنا l'entreprise كتكون سيليكتيف. يعني هنا لونتربريز ملي كتكون هنا في هاد لاكاز لي سيليكتيف، يعني لونتربريز خاصها تمشي تشوف لي زاكتيفيتي ديالها، وانها كتركز غير على ديك لا غام دو برودوي اللي كتكون كتحقق ليها الارباح اكثر. ما تبقاش مركزه على كاع لي برودوي اللي عندها في لاكتيفيتي، وانما كتشوف هذوك لي برودوي اللي كيكونوا كيحققوا ليها ارباح اكثر، هما اللي كتركز عليهم وكتخدم عليهم اكثر. ابخي غادي نشوفوا هذيك البوزيسيون ديال لابوندون. donc قلنا l'objectif est d'atteindre une meilleure position et donc une meilleure rentabilité. donc الهدف ديالنا في هذاك الديفلوبمون سيليكتيف هو ان لونتربريز كتطلع من البوزيسيون كونكورونسيال ديالها، وبالتالي كيولي عندها ارباح. donc l'abandon est préférable pour les activités de peu de rendement où la position concurrentielle de l'entreprise est faible. donc ملي كنكونوا هنايا
دونك هنايا ملي كيكون عندنا دونك ملي كيكون عندنا واحد البوزيسيون كونكورونسيال مارجينال ولا فيبل، دونك من الاحسن لونتربريز من الافضل انها دير لافوندون تمشي بحالها، سيرتو ملي كيوصل المارشي للديكلان ولا الماتوريتي بلا ما تبقى تضيع في راسك. دونك فوالا هادو كانوا لي كاز، يعني développement naturel, sélectif ou l'abondant. Donc les limites de la matrice ADN. Donc il n'y a aucune longueur standard du cycle de vie. يعني ما كاينش واحد الطول اللي هو متعارف عليه ديال هذاك السيكل دو في، ديال هذيك الدوره ديال النمو ديال هذاك المارشي. La détermination de la phase actuelle du cycle de vie de l'industrie difficile. يعني صعيب باش انك تحدد المرحله ديالك الحاليه ديال هذاك السيكل دو في ديال هذيك الصناعه اللي حنا فيها. trop subjectif car il s'appuie sur des critères qualitatifs. يعني هي ذاتيه بزاف لانها كتعتمد على معايير كيفيه. يعني ما كاينش واحد كيف كنقولوا واحد الرقم كنخدموا به. بحال مثلا ملي كنا خدامين في البي سي جي كنا كنبغيو نحسبوا الطو دو كرواسونس محسوب 10%، 5%، 6%. كنا بغينا نحسبوا مثلا البوزيسيون كونكورونسيال كنحسبوا الشيفر دافير ديالنا على الشيفر دافير ديال الليدر ولا الشالنجر اللي كنا حنا هو الليدر، وكيعطينا وكنت بازاو على دي شيفر. هنا كنت بازاو على دي كريتير، على دي كاليتي اللي ماشي ميزورابل. داكوغ، وبالتالي ماشي موضوعيه، هي ماشي موضوعيه. دونك فوالا هذه هي الماتريس ADL. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا ولو شويه هذيك الماتريس ADL. يعني هي هذه، يعني كاين عندنا دوغري دو ماتوريتي دو لاكتيفيتي في ديماراج، كرواسونس، ماتوريتي، ديكلان. وكاين عندنا البوزيسيون كونكورونسيال فيه دومينون، فيه كيبدا من التحت مارجينال، فيبل، فافورابل، فورت، دومينونت. وكاين عندنا 3 ديال لي كاز: ديفلوبمون ناتوريل، ديفلوبمون سيليكتيف و لابوندون. يعني لونتربريز ملي كتكون في ديفلوبمون ناتوريل دونك سيرتو دونك ديماراج و الكرواسونس كيكون عندنا بوزوان ديال ليكيديتي، بوزوان دانفستيسمون. ابري في ماتوريتي كيكون عندنا ما كيكونش عندنا بوزوان كبير. ابري هنا ملي كيكون عندنا دومينونت و فورت كيكون عندنا الفلوس بزاف، دونك نقدروا يكون عندنا لوطو فينونسمون. باغ كونطخ ملي كنكونوا كنهبطوا لتحت كيكون عندنا دي بروبليم فينانسيي و دي ريسك. ابري هنايا ملي كنكونوا في هاد لاكاز هادي لونتربريز خاصها تكونسونطرا على دي غام دو برودوي اللي كيحققوا ليها ارباح، عوض تضيع فلوسها على دوطخ غام اللي ما كيحققوش لها الارباح. لوبجيكتيف هو انها تزيد من البوزيسيون كونكورونسيال ديالها وتزيد من لا رونطابيليتي ديالها. باغ كونطخ ملي كتكون عندنا البوزيسيون مارجينال ولا فيبل من الاحسن ان لونتربريز دير لابوندون. دونك démarrage de croissance كيكون عندنا بوزوان فينانسي. داكوغ، يمكن لونتربريز تلقى مشاكل كتبدل الحرفه، اما ملي كتولي في الماتوريتي ما كيبقاش البوزوان، ما كنبقاوش محتاجين الفلوس بزاف. هنايا ملي كنكونوا في المارجينال ولا في الفيبل ما كيكونش عندنا الارباح. فافورابل، فور، دومينونت كنبداو نحققوا ارباح ماديه كثيره. ملي كنكونوا مثلا لتحت كيكون عندنا ريسك اننا نخرجوا في حالنا. دونك فوالا هذه هي لا ماتريس ADL ارتير دو ليتل. دونك عند هذه ليميت كونها انها موضوعيه بزاف، ما كتعتمدش على دي شيفر، وان لي كونتور ديال كل كاز، الحدود ديال كل كاز ديفلوبمون ناتوريل، سيليكسيون، ابوندون ما واضحينش، ماشي بريسي. دونك فوالا هذه هي لا دي ال. دونك مع بعضياتنا غنشوفوا ان شاء الله في حصه ناجيه، في فيديو ناجي
غنشوفو مع بعضياتنا واحد الماتريس اخرى اللي كتسمى لو موديل ماكينزي. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا، وكنتمنى يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. الا استفدتوا منه بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي يستافد. ابوناو لاشين باش تستقبلوا المزيد من الفيديوهات في الماركتينغ استراتيجي. واللي ما فهمش شي حاجه ولا لقى شي مشكل في شي حاجه يخلي التساؤل ديالو في كومونتير، انا غنجاوب عليه قدر الامكان. كنتمنى لكم التوفيق، مع السلامه.